مرحبا، الله يعطيكم العافية جميعا. أنا زكي دروبي، كاتب صحفي وسياسي سوري. أنا عضو مكتب سياسي لحزب اليسار الديمقراطي السوري. هاي الحلقة الثانية من السلسلة اللي بلشتها من فترة عن رفع العقوبات عن سوريا. الحلقة الماضية حكيت كيف فرضت العقوبات وكيف فجأة شفنا أحمد الشرع واقف جنب ترامب بابتسامة عريضة، وهو اللي كان محطوط على راسه 10 مليون دولار. اليوم راح نحكي عن شيء ثاني، راح نحكي عن شيء أهم. شو يعني رفع العقوبات بحياتنا؟ شو ممكن يصير إذا ما حد يوقف وش الفساد الجديد اللي عم يتحضر؟ شو يعني بالعربي؟ رح نفهم، رح يعني بالمشرمحي رح ترتفع ساعات الكهرباء، رح تتحسن، رح نشوف كهرباء، رح نشوف مي، رح نشوف فرص عمل، ولا رح نشوف كم شركة عم تفتح من جديد ويا دوب أهل السلطة هني رح يستفيدوا. رفع العقوبات يا جماعة ما بيعني تلقائيا إنه الناس رح تتحسن. يعني إنه الشرع إذا اجتمع مع ترامب ما رح ترخص ربطة الخبز بسرعة. أحيانا رفع العقوبات بيكشف الفساد أكثر، لأنه بشيل الغطاء وبيخلي السلطة مكشوفة قدام الناس. تابعوني لا تعرفوا أكثر. هون لازم نسأل سؤال جوهري كثير مهم: مين رح يستفيد من رفع العقوبات؟ الدولة ولا شبكة مصالح عم تحكم باسم الدولة؟ خليني أرجع أشرحها ببساطة. إذا في دولة حقيقية ترجع تستثمر، تعمل مصانع، تدعم الزراعة، تنزع الألغام من الأراضي الزراعية. أنا أصدقائي بدير الزور صار لهم فترة عم يحاولوا يتواصلوا مع وزير الدفاع مشان موضوع تقنيات وآلات لإزالة الألغام مشان يرجعوا يستثمروا الأراضي الزراعية، وما عم يقدروا يوصلوا للوزير وما عم يقدروا يوصلوا لأي حد من الحكومة. الوزير كان ملتهي عم يعمل عملية تجميل لإنفو، الله يعطيه العافية والحمد لله على سلامته. الدولة هي مثل ما حكينا بتشجع الزراعة، بتشجع المصانع، بتعمل مصانع، بتشجع على التصدير، بتشجع المنتجين، تدعمهم. ما بتفتح الباب للاستيراد هيك بشكل واسع من دون ما يكون في دعم للمنتجين اللي عم ينتجوا مشان يفلسوا. الدولة بتحاسب اللي بيسرق المال العام. أما إذا في سلطة بدون دولة فرفع العقوبات رح يصير مجرد فرصة لحتى تجني أرباح جديدة. المقربين من الدولة هن اللي راح يستفيدوا، المقربين من السلطة أنا بقصد هون. خلينا نفرق بين السلطة وبين الدولة. راح يصير في عندي أنا موازنة خاصة بالقصر الجمهوري، ومن خلالها الرئيس بوزع عطاياه على الوزراء والناس المحسوبة عليه، وموازنة تانية لبقية أفراد الشعب. مثل ما الآن في موظفين بيقبضوا من إدلب من حكومة الإنقاذ مبالغ كبيرة، وفي موظفين الدولة اللي كانوا موجودين عم يقبضوا ربع أو ثلث المبلغ الراتب اللي عم يقبضوه موظفين إدلب اللي إجوا مع هيئة تحرير الشام. إذا ما دققنا كتير رح تكون يعني ما حاسبنا السلطة وما تابعناها، رح تتحول لسلطة فاسدة مهما كانت السلطة كويسة وشريفة وحبابة وعين الله عليها. لكن إذا ما دققنا عليها وحاسبناها رح تتحول لسلطة مانا كويسة. إذا كنتوا شمتانين بيوم من الأيام بموظفين تم تسريح من العمل لأنه لونهم مختلف عن لونكم، فتأكدوا أنه أنتوا جايكم الدور. السلطة إذا بدها تحقق أرباح أعلى فبدها تخفف عدد موظفين، بدها تخفف عبء آلية، رح تخفف عدد الموظفين، رح تنطردوا أنتم مثلهم وتبقوا بالشارع وتجوعوا. السلطة رح تبيع أملاك الدولة، ما رح تدير أملاك الدولة بشكل حقيقي، رح تبيعها، رح تعطيها تعهدات للخارج لعالم تاني. انت بعد ما يرفعوا الدعم عنك، رافعين الدعم بس رح يرتفع اكثر، رح ترتفع الاسعار عليك وما تقدر تشتغل. رح تشتري انت هلا ربطة خبز بضعفين وثلاث سعرها القديم، عم تدفع اجرة ميكروباص ضعفين وثلاث اضعاف المبلغ القديم اللي كنت تدفعه. اذا ما قلت بدي حقي، السؤال اللي بخوف عن جد، اذا ما قلت بدي حقي، اذا ضليتوا ساكتين وما سألتوا مع اي سيناريو نحن رايحين، رح يصير في هيك، رح يصير فيك هيك. خلينا نحكي لكم شوي عن بيت الأسد. بثمانينات القرن المنصرم رفع نظام الأسد، الأب المجرم المستبد القاتل لشعبه الناهب لثروات بلاده العميل لقوى الخارج، رفع شعار الاعتماد على الذات ردا على العقوبات الأمريكية اللي انحطت عليه سنة 79 بدأت بسبب وصايته على لبنان.
رفع هذا الشعار، لكن هذا الشعار بقي حبر على ورق. المواطن السوري كان يشتهي علبة مناديل ورقية كلينكس أو محارم مثل ما نحن بالسوري، كان يشتهي كيلو سمني أو باكيت زبدة، بوقف بالطوابير وبيروح من وقته ساعات هو قدام المؤسسة الاستهلاكية عم يستنى مشان يحصل على شيء من إنتاج معمل ألبان حمص، رغم إننا كنا بلد زراعي وعنا كان صناعة متميزة وعريقة من زمان طويل، لكن النظام كان وقتها عنده خطة خبيثة، فمشان يشغل الناس فأغرق الناس بهمومهم المعاشية، وبدأ من الاستيراد من ميناء اللاذقية وميناء طرطوس مباشرة، صار الاستيراد يصير من ميناء بيروت، استفادوا منه أمراء الحرب والتجار المشتركين مع نظام الأسد، وتضرر منه الشعب السوري وخزينة الدولة. وصار خط العسكري من لبنان لسوريا هو خط التهريب، صار عناصر الجيش اللي عم يخدموا بلبنان صار ينقلوا البضاعة من لبنان لسوريا، بدءا من المجند البسيط اللي يجيب له كيلو موز أو يجيب له دزينة كاسات أو يجيب بوط رياضة أو يجيب دزينة فناجين قهوة، لا الضابط الكبير اللي يحمل سيارة عسكرية كاملة بأدوات كهربائية وأدوات منزلية مختلفة ويجيبها لسوريا، لأنه الناس كانت بحاجة. فهيك قدر يضرب عدة عصافير بحجر واحد، أغرق الجيش بالفساد، استفاد شركائه من الاستيراد، وأغرق المواطن بأزمات معيشية. مين مننا ما كان يحتاج براد؟ مين مننا ما كان يحتاج تلفزيون؟ لو بدك أي أداة من أدوات الكهرباء كان لازم تروح تسجل دور بشركة اسمها سيرونيكس وتستنى وعمر طويل لحتى تقدر تاخذ شيء، فكنت أنت مضطر بدك أدوات خاصة فيك ببيتك، يعني بدك براد ببيتك، بدك تلفزيون لبيتك، فاضطريت تشتري تهريب. فأنت صرت الآن مواطن مدان تحت الطلب، بأي لحظة ممكن كانت تفوت الجمارك على بيتك تشوف هاي الأجهزة المهربة فتغرمك وتحاسبك وتحولك لمحكمة اقتصادية. أنت صرت مجرم خطير بتضر أمن الاقتصادي للوطن. أنت قدر هيك يضرب حافظ أسد عزة عصافير بحجر واحد واستفاد هو. نحن كل عمرنا كنا عايشين بأزمات، ننتهي من أزمة المواد التموينية لندخل بأزمة فقدان المحروقات، ننتهي من أزمة المحروقات لندخل بأزمة الغاز المنزلي، ننتهي من أزمة الغاز المنزلي لندخل بأزمة الكهرباء وانقطاع الكهرباء لساعات طويلة. أنا من الجيل اللي كان كل عمره قضى وقته عم يلف على البسكليتة من مؤسسة استهلاكية لمؤسسة استهلاكية مشان ياخذ بالبونات البسيطة اللي كان موزعنا إياها عن طريق التموين. نظام حفظ ناخذ شوية سكر وزيت ورز وزيت زيت نباتي للقلي. كنا نقضي ساعات نفتل نحن نبحث عن مؤسسة استهلاكية عم توزع هذا الشيء مشان نعيش بدنا اياهم، مشان نحصل على شوية رز وسكر وشاي. أنا من جيل كنت عم أشوف المهربين كل نهار الصبح، أنا رايح على مدرستي بحاشم قتاسة بحمص، عم أشوفهم هني وراكبين على البسكليتات وجايين وراهم أكياس كبيرة مليانة علب محارم مناديل، علب مناديل ورقية، بيركبوا على بسكليتهم كانوا سياخ الحديد تبعت العمار. تخيلوا سياخ الحديد تبع العمار ما كانت موجودة، كانت تجي تهريب، كل شيء كان يجي تهريب. فالعقوبات ما أثرت على نظام الأسد، بل كانت فرصة له مشان يستفيد ويعمق فساده. بمحاضرة لعمي الدكتور نهاد دروبي الله يرحمه، والد الشهيد عمار دروبي، بكلية الحقوق بجامعة حلب، مسك ورقة $1 هيك وقال لهم يا أولادي هاي لأن معي الآن أنا عقوبتي هي عقوبة قتل العمد، أنا بتحول لمحكمة اقتصادية بنحبس 20 سنة، هي نفس عقوبة لقتل العمد. كانت شعارات الصمود والتصدي وشعارات الاعتماد على الذات هي وسيلة لحتى يضبطوا إيقاع الشعب ويخدروه، وبنفس الوقت كانوا يقمعوه إذا تحرك ليطالب أبسط حقوقه. تخيلوا المطالبة بعلبة مناديل ورقية أو علبة سمنة كانت جريمة، وكانوا ممكن يعتبرك خاين للوطن لأنك عم تشارك بتوهين عزيمة الأمة بوجه المؤامرات الإمبريالية على هذا النظام التقدمي الاشتراكي الطليعي. هو ما كان تقدمي ولا كان اشتراكي ولا كان طليعي، كان نظام فاسد حرامي مجرم استغل كل شعارات الدنيا ليقمع الشعب السوري وينهب ثرواته. تتذكروا أزمة الكهرباء وانقطاع الكهرباء لساعات طويلة؟
مين استفاد؟ استفادوا منها التجار المقربين من حافظ أسد، باعوا الشموع وباعوا مولدات الكهرباء. الغريب اللي بتذكر انه بألعاب بالبحر الأبيض المتوسط اجت الكهرباء بوقتها 24 على 24، ومع خروج آخر أجنبي من سوريا رجعت الكهرباء تنقطع. ببداية التسعينات حافظ أسد أصدر قانون الاستثمار رقم 10، وهيك تمكنوا عناصره اللي سرقوا ونهبوا طوال السنوات الماضية من حكمه انه يعيدوا استثمار، يغسلوا اموالهم الفاسدة ويستثمروا ويشتغلوا فيها. وبدأ يمكن أكثر من المجتمع، وطرد طبقة التجار والناس اللي وقفت معه، التجار دمشقيين وقفوا معه التجار دمشقيين أول ما وصل على الحكم، حكاية بصلاح جديد اللي كان عم يمارس عليهم سياسات ما لها علاقة بالاشتراكية، سياسات إقصائية، تأميم وما تأميم، على أساس هو عم يعمل اشتراكية لكن هي ما لها علاقة بالفكر الاشتراكي، هاي سرقة أموال الناس كانت. وقعوا بشر أعمالهم. لما دعموا مستبد هو بعدين انقلب عليهم، لأنه ما راح يقدر يتأمن إنه يكونوا موجودين معه، بده يجيب جماعته، بده يجيب بيئته هو اللي كان عاملها، الفاسدين اللي محيطين فيه. فبدأ يحاربهم ويقصيهم عن العمل، وبدأ يحط جماعته، هن صاروا التجار، هن طبقة التجار. طوال ما كان حافظ أسد وبشار أسد عم يحكموا كان الشعب السوري واقف على الطابور، طابور الخبز، طابور المواد الاستهلاكية، طابور المحروقات، طابور الغاز المنزلي. نحن كنا بفترة حافظ أسد نركب بالميكروباص نتعلق، لأنه ما في كان محل بالميكروباص من كتر ما مزحوم. الميكروباص تحول يومتها من وسيلة نقل للمواطن ل نصنع منه مخللات للمواطن. كانوا يدحشوا العالم هيك يفوتوا غصب فوق بعضنا بالميكروباص مشان نقدر نلاقي محل نقدر نسافر من مدينة لمدينة. واللي ما بيطلع له محل بالميكروباص بيكون حظه جيد انه قدر يتعلق بباب الميكروباص، او حد بيمسكه هو متعلق فيه، هو واقف على باب الميكروباص من برا. في مين حظه ما قدر يوصل للباب فتعلق بالدرج تبع الميكروباص من ورا، او قاعد فوق الميكروباص مشان يقدر يسافر لمدينة تانية، لانه ما كان في ميكروباصات، ما كان في سيارات تؤدي ليسافروا المواطنين. فهيك كان الشعب السوري عايش ايامه. الآن اللي هي كانت أبسط حقوق المواطن تعتبر كانت رفاهية بالنسبة لنا بذاك الوقت. هلا بتفوت على أي ماركت بتشتري باكيت زبدة من مجموعة ماركات محطوطة قدامك، تحتار شو بدك تنقي. هذا الشيء كان رفاهية بهديك الأيام، كنا نقتل حالنا مشان نحصل باكيت زبدة. أنا كتبتها، بتذكر أنا كتبتها مقال سنة 2008 بجريدة المبتدأ. أنا قلت يومتها إنه صناعة الأزمات صناعة حكومية بامتياز. اللي عايشناه تحت حكم حافظ أسد وابنه بشار الأسد ما كان محض صدفة، وما كان نتيجة عقوبات خارجية بس، كان استراتيجية ممنهجة مشان يركع الشعب، مشان يغرقوا بهمومه المعيشية، مشان يجرم أي محاولة للمطالبة بالحقوق، بينما كان في نخبة فاسدة عم تنهب البلد. اليوم نحن عم نوقف قدام فصل جديد مع الحديث عن رفع العقوبات. السؤال الأهم ليه؟ ما إنه والله هل رح نرفع العقوبات ولا لا، بل هل رح نسمح بتكرار نفس السيناريو القديم؟ رح نشوف عودة للدولة العميقة الفاسدة اللي رح تستبدل الفساد القديم بفساد جديد، ورح تغرقنا بطابور جديد من الحرمان والفقر؟ لازم نكون يقظين يا أخواتي، يا أهلي، يا شعبي، يا ناسي. لازم نكون يقظين إذا ما طلبنا بشفافية حقيقية ومحاسبة صارمة وبناء مؤسسات وطنية تخدم الوطن ولا تخدم مصالح أفراد أو فصائل، فرح نعود نبلش من محل ما بلشنا، نرجع نكرر القصة من أول جديد. تذكروا الأمن الحقيقي ما بينبنى على الصمت، الازدهار ما بيتحقق بعطايا رئيس أو رحمة سلطة. هذا وقتنا لحتى نقول بوضوح سوريا ما لها غنيمة لحدي. نحن نستحق دولة بتليق بتضحيات الشعب السوري، دولة مواطنين وليست دولة رعاية، دولة عدل لا دولة فساد. المستقبل بين ايديكم كلياتكم. شكرا لكم. نلتقي بحلقة ثالثة رح احكي كمان اكثر فيها عن موضوع العقوبات. شكرا لمتابعتكم.